السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. غادي نشوفوا في هذا لا فيديو لو كور d'équilibre d'un solide en rotation autour d'un axe fixe. Donc la première chose اللي غادي نشوفوها في لا فيديو ديالنا غادي نشوفوا اشنا هما لي كونديسيون باش واحد لا فورس ان تدور ليا واحد لو كور en rotation autour d'un axe fixe. يعني اشنا هما الشروط باش غادي نطبق واحد لا فورس، وهاد لا فورس بيان سور غتدور ليا واحد الجسم كيف ما كان. دونك premièrement lorsque j'applique une force par exemple F1 sur la porte. دونك هنا اشنو كيبان ليا؟ دونك غدير انت في الدار الا بغيتي غتمشي لو بواني ديال لا بورت ديالك وغتهز الفوق سي بون، يعني كيف ما كنشوفوا لا ديريكسيون ولا لين داكسيون فيرتيكال ديال هاد لا فورس بيان سور، وغتشوف باللي راه هاد لا فورس ما غدورش سي بون. دونك في هاد لو كا هذا اشنو عندنا؟ كناخذ هنا سي لاكس دو روتاسيون. دونك هاد البلاصه هذه هي لاكس دو روتاسيون. هنا فين كيدور ليا الباب ديالي سيتاجير عندنا هو لاكس دو روتاسيون ديال لا بورت. دونك الا خدينا لا لين داكسيون دو اف 1 اشنو كيبان ليا؟ كيبان لي بلي راه لا لين داكسيون دو اف 1 اي باراليل ا لاكس دو روتاسيون. دونك اف 1 باراليل ا دلتا. بور سولا كنشوفوا باللي راه ما عنديش واحد لا روتاسيون. دونك شنو كنقولوا باللي هاد la force F1 ne provoque pas la rotation de la porte autour de l'axe delta. يعني ما كتخليش ان هاد الباب هذا انه يدور. متفقين؟ دونك في هاد لو كا F1 ne provoque pas le mouvement de rotation de la porte autour de son axe de rotation. bien sûr علاش؟ لان قلنا F1 parallèle à l'axe de rotation. اشنو هو؟ la ligne d'action de la force F1 est parallèle à l'axe de rotation. دابا غادي نشوفوا الدوزيام كا. غادي نمشيو مثل لابورت ديالنا وغادي نكزرسيو عليها واحد لا فورس بحال ما هكا. غنمشي للجنب وغادي نحاول ندفعها بحال هكا. بيان سور غيبان ليا بلي راه لابورت بيان سور غتبقى immobile. دونك lorsque j'applique une force de droite d'action في هاد لو كا كي داير؟ Donc la droite d'action se coupe l'axe de rotation. Bien sûr, je ne peux pas faire tourner la porte. ما كيمكنليش انني ندور الضفه ديالي اولا الباب ديالي، واخا انني كنحاول كندفع. علاش؟ باسكو لاكس دو روتاسيون اي شنو هذا؟ بيان سور سي لا لين داكسيون سون كونكورونت، يعني متلاقيه كيتلاقاو ليا في واحد النقطه dans une point. Donc F2 ne provoque pas le mouvement de rotation de la porte autour de son axe de rotation delta. Pourquoi? Parce que la ligne d'action de la force F2 coupe l'axe de rotation delta. D'abord, troisièmement, غادي appliquer la force perpendiculaire à la surface de la porte. يعني غنمشي la surface de la porte وغندفعها بهاد la méthode بهاد الطريقه، بحيث ان شنو غيكون عندي F3 اللي لا لين داكسيون perpendiculaire على la porte. Donc bien sûr cette force provoque le mouvement de rotation de la porte. يعني كتخلي ليا ان هاد لا بورت كدور bien sûr علاش؟ على l'axe de rotation. Donc l'axe de rotation عندي delta. Donc F3 mis la porte en mouvement de rotation autour de son axe. يعني كتخلي انه كيدور. طافقين؟ دونك الا طبقتي هاد لا فورس غيبان لك غيتسد الباب. بيان سور لو سونس دو روتاسيون هو هذا. La ligne d'action de la force F3 n'est parallèle n'est concurrente avec l'axe de rotation. ما هي متوازيه مع l'axe de rotation وما هي parallèle مع، يعني ما هي متوازيه ما هي متلاقيه معاه. بيان سور في هاد لو كا غيعطيني لو موفمون. دونك quatrièmement pardon الا طبقت هاد لا فورس يعني جريت عندي الباب بلا ميم ميثود، بحيث ان هاد لا فورس هادي ان خصها تكون بيربونديكولار علاش؟ على لا سيرفاس د لا بورت، على هاد المساحه ولا على هاد السطح ديال الباب. بحال الا جا شي واحد من اللي ودفع الباب، يعني كان لداخل وبغى يخرج ودفع الباب. دونك بيان سور شنو غيوقع؟ غيدور الباب في هاد لو سونس F4 pardon هنا راه 4 mis la porte au mouvement de rotation autour de son axe. Donc la ligne d'action de la force F4 n'est parallèle ni concurrente avec l'axe de rotation. Donc هادو هما les remarques اللي خديناهم
Donc on a les 4 cas. Donc premièrement on a bien sûr mouvement. Pourquoi? Parce que la ligne d'action de la force F1 est parallèle à delta. Ici la ligne d'action de F2 coupe delta en un point. Donc bien sûr mouvement de rotation. Ici F3 et F4 provoquent le mouvement de la porte. C'est bon, donc on a ici, si j'applique une force par exemple comme F3 ou le cas de F4, bien sûr je peux provoquer la rotation de la porte ou je peux faire tourner la porte. Donc lorsque j'applique une force sur une porte, donc je peux le faire tourner si la ligne d'action de cette force non parallèle à delta. يعني ما خصوش يكون متوازي مع محور الدوران. و bien sûr cette ligne d'action ne coupe pas delta. donc هاد la ligne هادي ما خصهاش تقطع ليا bien sûr delta. في هاد لو كا غادي نلقى لو موفمون يعني خصني نبعزي من هاد الجوج، يعني ما يكونش باراليل وما يكونوش كونكورونت هاد لي دو، يعني ما يكونش عندي la ligne d'action de F2 concurrente avec l'axe de rotation. دابا غادي نعرفوا شنو هو الغراندور فيزيك اللي كنعطيوه مثلا لهاد لابورت. باغ اكزومبل هاد الغراندور هو لو مومون، كنسميوه لو مومون دون فورس. باغ اكزومبل ici on a F1, le moment de F1 égale 0. علاش؟ لان هاد لا فورس ne fait pas tourner la porte، يعني ما كيمكنليهاش انها تدور ليا الباب. اذا لو مومون ديالها كيساوي صفر. نتوما غير عقلوا على لو مومون ابري غادي نشوفوه. F2 ما كيمكنليهاش انها تدور ليا الباب، دونك لو مومون ديالها حتى هو كيساوي صفر. بيان سور لانتونسيتي الشده ديالها ما كتساويش صفر، لان ممكن هاد F2 تكون كبيره وما غيدورش ليا الباب، دونك لو مومون ديالها كيساوي صفر. F3 عندها لو مومون دو F3 ديفيرون دو زيرو. علاش؟ لان هاد لا فورس F3 faire tourner la porte ou provoque la rotation de la porte autour de delta. F4 aussi. donc هاد les forces بجوج اللي درتيهم هاد الرمز بجوجهم غيكون عندهم ان مومون، هادو بجوجهم ما عندهمش مومون. دونك دابا نشوفوا اشنو هي لا ديفينيسيون دو مومون. يعني لا ديفينيسيون دو مومون، le moment d'une force par rapport à un axe delta, c'est la capacité d'une force à faire tourner le solide autour de l'axe de rotation. يعني هي القدرة وماشي غير القدرة بوحدها، لأن ممكن تسمى القدرة غادي نقولوا لو بوفوار، يعني لا كاباسيتي القدرة او ميم طون متعلقة بزاف ديال الحوايج غادي نشوفوها. دونك القدرة ديالها تجي لواحد لا فورس باش تدور ليا واحد الجسم en rotation autour de l'axe de rotation. Donc le moment d'une force dépend de quoi؟ ديال جوج حويجات، l'intensité de la force et la distance entre l'axe de rotation et la ligne d'action. Donc le moment كيفاش كنديرو حتى تنكتبوه بحال هكا كنديرو m، يعني le moment par rapport au quoi؟ par rapport à l'axe de rotation delta de f. يعني le moment ديال واحد la force par rapport à delta واحد l'axe de rotation. donc اما غادي نديرو plus m moins f fois d. اشني f؟ c'est l'intensité de la force. اشني d؟ c'est la distance entre l'axe de rotation يعني محور الدوران et la ligne d'action اللي هو خط التأثير ديال لا فورس. دونك هذه غادي نحاولوا نشرحوها بلي ديتاي من القدام. دونك علاش كنقولوا لنا كاباسيتي؟ لان ممكن انني نلقى واحد دو فورس ديفيرون ونلقى وحده عندها واحد لو مومون كبر من الاخر، دونك كنقولوا عندها واحد الكاباسيتي كبر من الاخرى. بجوجهم عندهم لو بوفوار، بجوجهم كيقدروا يدوروا ليا الباب، ولكن وحده غدوروا بسلاسه وحده غدوروا بصعوبه. دونك هادشي اللي غادي نشوفوه. دونك برومييرمون عندي هاد لا ريلاسيون باش نفهموا مزيان. اول حاجه غنمشي لها هي دي، غادي نشرح اشنو هي دي. دونك عندي باغ اكزومبل لا فورس F4 هذه هي اللي شفناها. تخيلوا معايا اننا كنشوفوا هاد لو كور من الفوق، يعني من هنا كنشوفوا شنو غيبان ليا. اللي غيبان ليا الحيط اللي اللور غيبان ليا هنا. هاد لا بورت غتبان ليا ها هي لاكس دو روتاسيون دلتا، ها هو غيبان ليا بوين. الا شفت من الفوق تخيل معايا انك الفوق كتشوف غيبان لك هنا بوين، و F4 بيربونديكولار على لو بلون هاي سامون. دونك راه هذا هو هذا. دونك حنا غادي نخدمو هنا. دونك اشنو بغيت انا؟ بغيت دي. دونك اشنو هي دي؟ دي سي لا بتي distance entre
la ligne d'action de F4 et l'axe de rotation. Donc هي هذه غادي نشرحوا كيفاش. اول حاجه عندي F4 هي هاد لا فورس F4 كرسم لا لين داكسيون ديالها، وانا عندي دلتا. دونك دلتا هي اللي سميتها انا هنا او، وهنا هاد المستقيم هاد لا دغوات هي لا لين داكسيون دو F4. دونك الا مشينا للمات اشنو كنقولوا؟ اشنا هي لا بلو بروش ديستانس اونتر واحد لا دغوات اي واحد لو بوين. دونك يعني شنو هي اقرب مسافه ما بين واحد لا دغوات وواحد النقطه؟ بيان سور واش هي هاد المسافه ولا هي هاد المسافه؟ لا. دونك راه هي لا بروجيكسيون اورتوغونال ديال او على هاد لا دغوات. دونك الا درت الاسقاط العمودي غيعطيني اقرب مسافه. هاد اقرب مسافه ما بين دلتا لاكس دو روتاسيون اي لا لين داكسيون هي اللي كنسميوها دي. هي هادي سي لا بلو petite distance entre la ligne d'action de F4 et l'axe de rotation. Donc OH est la projection orthogonale du point O sur la droite d'action de F4. C'est bon? Donc غادي ناخذ واحد ليكزامبل باش نفهمو اكثر واكثر. دونك غادي ناخذ واحد لاتيج، ها هي هنا عندي لاكس دو روتاسيون، يعني هاد لاتيج شنو كدير؟ كتحرك بحال هكا وتجي بحال هكا تعاود تحرك وترجع. دونك هذا هو الموفمون ديالها. هاد لو بوين فيكس toujours كيكون عندي لاكس دو روتاسيون toujours فيكس. اذا اول حاجه غادي نشوف الا خديت واحد لا فورس F1، يعني هنا عندي او سي لاكس دو روتاسيون، خديت F1 جريتها بواحد الخيط بواحد لو فيل لهاد الشيء وبغيت نحسب لو مومون. اول حاجه كندير كنرسم لا لين داكسيون. مزيان، دابا كنشوف لا ديستانس اونتر او يعني l'axe de rotation et la ligne d'action. Donc فين هي اقرب ديستانس؟ بيان سور غادي تكون هي لا بروجيكسيون دو او على هاد لا لين داكسيون. سي بون. دونك سي لا بروجيكسيون اورتوغونال يعني الاسقاط العمودي. هنا غادي نلقى او اش هي دي. دونك الا بغيت لو مومون بيان سور هنا عندي لو سونس بوزيتيف. هاد لو سونس بوزيتيف باقي غادي نهضروا عليه. لو شوا ديالو كيكون اربيتريرمون يعني عشوائيا. كنجي كنقول هاد لو سونس هو لو سونس بوزيتيف، واحد اخر بغى يقول لو سونس انفيرس ولا لو سونس بوزيتيف ما كاينش عندنا مشكل، بحال فهمت؟ دونك الا خديت هاد لو سونس هذا هو لو سونس بوزيتيف، اشنو كنشوف لو مومون. درت هنا اف فوا او اش. قبيله كندير بلس او موان. علاش خديت هنا بلس؟ لان الا شفتوا معايا اف provoque le mouvement de la tige dans le sens positif de mouvement. يعني F كيحرك لي هاد لاتيج فاش في هاد لو سونس، يعني الا جريت انا بحال هكا هاد لاتيج غدور بحال هكا. فهمنا؟ دونك في هاد لو كا شنو كيدير؟ كيدور لي هاد لاتيج في لو سونس ديالاش لو سونس بوزيتيف. كون كان لو سونس الاخر غيكون هو هذا. دونك اف راه كيدور هاد الشيء ولو سونس غيكون بحال هكا. دونك خصني ندير موان. مي في هاد لو كا شنو عندي؟ ها هو لو سونس، يعني الا تبعت هاد لو سونس ديالي غيبان لي بلي راه اف كيدور لاتيج في لو ميم سونس بوزيتيف دو موفمون. دونك خصني ندير هنا بلس. كون كان لاكس غادي ندير موان. طافقين؟ دونك سي اف لانتونسيتي دو اف مضروبه في او اش هي لا ديستانس اونتر لاكس دو روتاسيون اي لا لين داكسيون دو اف. دونك سي اف فوا دي. دابا غادي نمشيو نهضروا على هاد لا ديستانس وفاش كتنفعنا بزاف. يعني lorsque j'applique par exemple plusieurs forces F1, F2, F3 et F4, ces forces ici ce sont différentes. علاش هاد لي différentes forces شنو الفرق بيناتهم؟ انا غناخذ دي فورس F1, F2, F3, F4 عندهم لا ميم انتونسيتي. دونك غتقول لي عندهم لا ميم انتونسيتي. شنو هو الفرق؟ الفرق هو لو بوين دابليكاسيون. هادو sont très proches l'axe de rotation و F1 كاين في l'extrémité de la porte. فهمنا الفرق؟ يعني إلا خدينا F1 إلا طبقت هاد لا فورس lorsque j'applique la force F1 sur la porte bien sûr شنو غيكون عندي dans ce cas. Donc lorsque j'applique une force à l'extrémité de la porte alors je peux tourner la porte facilement. Donc ما نلقاش des problèmes كاع. Mais par exemple, il مشيت وطبقت هاد لا فورس لا ميم intensité في هاد لو بوين هنا. lorsque j'approche
l'axe de rotation. Donc lorsque j'applique une force très proche à l'axe de rotation, faites le cas, dans ce cas, je peux faire tourner la porte, la porte d'Yali, mais avec des difficultés, des problèmes. Donc il a كنتي دابا gaz سير مثلا لشي باب عندكم ou c'est l'extrémité appliquer une force F1 la même intensité de force فاش غتقرب l'axe de rotation غيبان لك بلي راه ولا صعيب. دونك هادي عندها le moment كبر, le moment de F1 supérieur au moment de la force F4. علاش؟ لان هادي l'effet ديالها كبير, التأثير ديالها كبير par rapport à F4. Donc le moment ديالها غيكون كبر من le moment de F4. دونك فهمتوا يعني فاش كنهضروا في لا روتاسيون ديما كنشوف لو مومون, ما باقيش كيهمني لانتونسيتي دو فورس. يعني ممكن ان يجي واحد الدري صغير ويدخل داخل ويدفع من هنا من ليكستريميتي, ويجي واحد الشخص اللي هو كبير ويدفع من هذا لو بوين. داك الصغير هو اللي غيغلب. علاش؟ لانه بعيد على لاكس دو rotation. Donc le moment de F1 supérieur au moment de F2, supérieur au moment de F3, supérieur au moment de F4. بشرط أن راه F1, F2, F3, F4 عندهم la même intensité. علاش؟ parce que D1 supérieur à D2, supérieur à D3, supérieur à D4. Donc هذه هي D1, bien sûr هذه هي D1, هذه اللي تبع D2, هذه D3 وهذه D4. Donc lorsque on rapproche l'axe de rotation, dans ce cas, le mouvement de la porte sera très difficile. Donc, il صعيب. كان نعطي la même intensité, bien sûr, qu'il très difficile. Donc, هنا كنشوفوا هاد لا ريلاسيون كنرجع لها ديما عاوتاني لان اصلا دي كنشرحوها لو مومون هي اف و دي. دونك باش ما كبر دي باش ما كيكبر لو مومون. تبقى هنا بقى عندي لانتونسيتي دو فورس راه باينه, يعني باش ما عطيت واحد لانتونسيتي اللي هي كبيره باش ما لابورت غادور دغيا, بقى ليا بلوس او موان راه شفناه, وهنا غادي نزيدو ناكدو عليه. Donc pour préciser le moment d'une force, on doit choisir un sens arbitraire positif de rotation. يعني كنختار واحد لو سونس, واحد المنحى عشوائي بوزيتيف دو روتاسيون. بحال مثلا هنا غنجي لهاد لو كا ديالي, عندي هنا واحد لو ديسك et j'applique une force F sur le disque. Bien sûr, je choisis le sens positif ou le sens inverse ديال الساعة اللي عندنا في الدار par exemple. Donc هنا شنو لا هنا غيكون عندي le même sens ديالها bien sûr, ماشي le sens inverse, c'est le même sens. Si la force fait tourner le corps dans le sens positif, alors son moment est positif. يعني هاد la force اشنو كدير provoque la rotation de corps dans le sens positif. Donc il y a le moment qu'on dit plus F fois T. Faites le cas, le sens F provoque le mouvement de disque dans le sens opposé au sens positif. Donc c'est le moment de F, c'est moins F fois T. فهمنا؟ يعني إلا كانت la force F كتساعد الحركة في le même sens de mouvement, le sens positif de mouvement, غادي ندير plus. Sinon, quand le sens inverse, qu'un dire moins. C'est la force fait tourner le corps dans le sens opposé au sens positif, alors son moment est négatif. T'apprends, عرفنا دابا إمتى كنديرو plus, إمتى كنديرو moins. Donc دابا غادي نمشيو quelques exemples. Donc غادي نمشي les forces de F1, F2 et F3. Donc غنبدا أنا ب F1. Le moment de F1, donc إلا بغيت أول حاجة كندير كنمشي ل F1 كنرسم شنو لا لين d'action. Donc c'est moins F1. علاش درت moins? Parce que F1 provoque le mouvement dans le sens inverse de sens positif de mouvement. Donc كندير moins. هنا كيبقى ليا F1 fois D1. شنو هي D1? C'est la distance entre le point ou entre l'axe de rotation et la ligne d'action. عرفنا كيفاش كنديرو لا بروجيكسيون اورتوغونال. دونك هنا خص تكون عندك زاويه قائمه. دقيق لا فورس F2. لا فورس F2 ها هي لا ميم شوز, كنرسم لا لين داكسيون, ابري كنشوف لا ديستانس انتر لاكس دو روتاسيون اي F2. دونك كنلقاه F2 fois D2. دابا غنشوف لا فورس F3.
دونك تخيل معايا غير منطقيا الا جريت هاد اف 3 بحال هكا واش غيدور هاد لو كور بيان سور هاد لو ديسك ما غيدورش باين انه ما غاديش يدور ياك دونك ما غاديش يدور بيان سور دونك لو مومون دو اف 3 ايغال 0 صافي علاش لان اصلا اف 3 ما كدورش لو كور دونك بيان سور في هاد لو كا ما غيكونش عندها واحد لو مومون دونك لو مومون دو اف 3 سي اف 3 فوا دي 3 شنو السبب هو ان قلناه في الاول دونك لا لين d'action de F3 passe par l'axe de rotation ou coupe l'axe de rotation qui يقطع ليا l'axe de rotation donc bien sûr شحال تكون عندي تاع 3 في هذا لو كا غتكون 0 ما كاينش لان اصلا كيقطعوا يعني راه ما كايناش واحد لا ديستانس بيناتهم متفقين دونك داكشي علاش لو مومون كيعطيني 0 يعني شنو هو السبب هو هاد دي غتكون كتساوي 0. La ligne d'action de la force F3 coupe l'axe de rotation. On dit que la force F3 ne peut pas tourner le disque. يعني ما كيمكنلهاش انها تدور ليا هاد لو ديسك ديالي. دابا غادي نشوفوا اخر حاجه اللي هو التيوريم دي مومون. دونك اشنو كيقول لي التيوريم دي مومون lorsqu'un corps solide pouvant tourner autour d'un axe fixe est en équilibre. Alors les valeurs algébriques des moments de toutes les forces exercées sur le corps par rapport à cet axe est nulle. يعني إلا كان عندي واحد الجسم عنده القدرة أنه يدور على واحد l'axe de rotation وأنا j'exerce plusieurs forces يعني طبقت عليه بزاف ديال القوى وهاد لو كور إلي اون إكيليبر كيبقى في ليكيليبر دونك اشنو كيكون عندي شنو كيقول لي التيوريم دو مومون كيقول لي بلي راه لا سوم دي مومون دي فورس ايغال فيكتور نول ماشي لي فورس لي فيكتور لي مومون دي فورس هو اللي كيعطيني واحد كيعطيني زيرو بيان سور سي بون دونك فاش كنهضر على ان مومون لو مومون يمكن يكون بوزيتيف يمكن يكون نيجاتيف selon âge selon cette force provoque le mouvement de ce corps dans le sens positif de mouvement ou dans le sens opposé de sens positif يعني واش هذيك لا فورس غتدورو في لو ميم سونس بوزيتيف ولا في لو سونس انفيرس دونك غادي ناخذ واحد ليكزامبل غنتخيلوا باغ اكزومبل عندنا F1 وعندنا F2 يعني واحد الشخص كاين لداخل واحد لا بيرسون عندي لداخل واحد لا بيرسون عندي برا هذا كيدفع الباب باش يتسد والاخر كيدفع الباب باش يتعلم هاد لي دو بيرسون عندهم لا ميم فورس يعني عندهم لا ميم انتنسيتي دو فورس F1 ايغال F2 ايغال F طابخين اذا اشنو غيوقع لهاد لابورت غتبقى اون ايكيليبر دونك هنا الا جيت نشوف بجوجهم غيكونوا كيطبقوا ليا لا ميم فورس فاش في لو ميم بوين اللي هو هنا طابخين دونك لو مومون دو F1 سي F1 fois D تندير بلوس او موان دونك لو سونس بوزيتيف اللي خديتو هنا هو هذا شتي دونك F2 شنو كيدير كيدور ليا لابورت في لو ميم سونس بوزيتيف مي F1 كيدورها في لو سونس انفيرس دونك الى F1 في لو سونس انفيرس غادي ندير موان F1 fois R اشنو هو R دونك هي لا ديستانس انتر لاكس بيان سور F1 perpendiculaire على لا سيرفاس ديال لا بورت دونك غتكون من هنا لهنا و F2 غيكون العكس هو F2 فوا R سي F فوا R علاش درت بلس لانه provoque le mouvement de la porte dans le sens positif de mouvement إلا جمعتهم بجوج يعني درت la somme des moments c'est M de F1 par rapport à delta le plus le moment de F2 par rapport à delta c'est F fois R moins F fois R bien sûr c'est 0 داكشي علاش كنلقى هاد لو سيستيم اون اكيليبر دونك هذا هو لو تيوريم دو مومون احنا بينا غادي نشوفوا ان اوتر اكزامبل دونك باغ اكزامبل شنو عندي هنا عندي واحد لاتيج سي بون دونك اون سسبوندر دو ماس de 1 kg 1 kg donc la condition à laquelle la tige reste en équilibre خص هاد لا ديستانس من لهنا لهنا تكون بحالها من هنا لهنا بحال شي ميزان طبقين دونك شنو غيكون عندي F1 égale F2 égale F égale 1 fois G égale 1 fois 10 c'est 10 نيوتن شنو غادي نلقى هنا يعني خديت هنا 1 كيلوغرام
خدينا 1 kg donc F1 l'intensité de F1 غادي تكون égale l'intensité de F2 bien sûr. Après donc la distance من هنا لهنا bien sûr قطع la distance c'est 1 mètre 1 mètre. Donc إلا بغيت نحسب le moment de F1, premièrement غادي نشوف quelles sont les forces appliquées sur la tige. C'est la force F1, la force F2, P et R. Le moment de P et le moment de R égale 0, égale vecteur nul. Parce qu'elle passe par l'axe de rotation. Les deux forces ou la ligne d'action des deux forces coupe l'axe de rotation. La ligne d'action ديالهم كيقطع ليا l'axe de rotation, donc le moment ديالهم بجوج غيكون صفر. يعني واخا بي كتجر لتحت ما غدورش ليا هذا لو كور، واخا ار كيدفع الفوق ولا كيدفع في واحد لو سونس بارابور لي فروتمون ما غيدورش ليا هذا لو كور. شكون اللي عنده القدره انه يدور ليا هذا الكور هو F1 et F2. donc bien sûr انا خديناهم بحال وخدينا لي ميم ديستانس باش يبقاو en équilibre. donc le moment de F1 par rapport à delta c'est plus ou moins F1 fois T. donc كنشوفوا le sens. bien sûr F1 غيدور le corps في هذا le sens, c'est le sens positif. donc هو اللي اختاريناه c'est le sens positif de mouvement. donc عطينا 10 fois 1 c'est 10 newtons par mètre. par exemple F2 c'est le contre de F1, donc provoque le mouvement de la tige dans le sens inverse ou le sens opposé de sens positif de mouvement. donc c'est plus ou moins F2 fois T, c'est moins F2 fois T, c'est moins 1 fois 10 newtons par mètre. bien sûr on a غنلقاو 10 newtons par mètre. donc هنا اشنو غادي نديرو la somme des moments. donc la somme des moments قلنا le moment de R égale 0, donc le moment est nul. donc شنو كيبقى ليا جوج ديال لي فورس F1 F2, donc les moments ديالهم غيعطيوني 0. وفي هذا لو كا غيبقى عندي لا تيج اون équilibre. هذا لو كور ديال اللي خدمت عليه غيبقى اون équilibre. donc هذا هو لو مومون، هو لو تhéorème des moments.